الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم. الفضول صفة مركوزة في النفس البشرية تلازمها طول العمر. نلاحظ هذه الصفة مع الأطفال بالذات. تكون ماشي مع ابنك واخده في إيدك بالليل، تبص تلاقيه بيبص للسماء يقول لك إيه دي يا بابا؟ تقول له دي نجمة. يعني إيه نجمة يا بابا؟ يعني حاجة زي الشمس. تبقى إيه الشمس يا بابا؟ تبقى تقعد تفكر كده تقول تبقى غاز في حالة غليان. يعني ايه غاز يا بابا؟ يعني حاجة زي الهواء. يعني الهواء ده يا بابا هو يبقى الشمس؟ طب ليه مش بيبقى الشمس؟ يوه دي ليلة مش فايتة. خد يا ابني البونبونة دي وسيبني في حالي. ما تعديش 5 دقايق يرجع توصل ايه بيقول لك ايه دي يا بابا؟ شجرة يا ابني. ايه هي الشجرة؟ يعني ايه شجرة؟ تقول له تقعد تفكر كده وبعدين تقول له يعني شجرة. يقول لك يعني ايه شجرة يا بابا؟ تقول له نبات. يعني ايه نبات؟ يعني حاجة تنبت من الارض. يعني ايه يا بابا؟ يعني زي الفول لما بينبت زي الفول النابت. زي الفول النابت. يعني الفول النابت ممكن يطلع شجرة. ممكن يطلع شجرة. طب وتبقى ايه الشجرة بقى يا بابا؟ يوه ده احنا مش هتفوت علينا الليلة دي. يا ابني بلاش دوسة، سيبني في حالي. مفيش فايدة، يا دوبك 5 دقايق يعدوا. ايه دي يا بابا؟ مبنى يا ابني. يعني ايه مبنى؟ يعني يطلع واحد فوقها ويدن. يدن يقول ايه يا بابا؟ يدن يقول لا اله الا الله. يعني ايه لا اله الا الله؟ يعني ربنا واحد مفيش غيره. يعني ايه ربنا يا بابا؟ ربنا اللي خلقنا يا ابني. ربنا خلقنا من ايه يا بابا؟ خلقنا من مفيش. طب فين مفيش دي يا بابا؟ يا نهار ازرق، ده احنا مش هنخلص. يا ريتني سيبتك مع امك الليله دي. الراجل زهق ومش طايق الصفة الغريبة اللي هي الفضول، مع ان الشيء اللي متصور ان هو مصيبة هي اكبر نعمة ربنا انعم بيها على الانسان، هي نعمة الفضول. الاب مش طايق الحكاية دي، متصور انها كارثة مش هتعدي الليلة دي. لكن الكارثة دي هي اللي حفزت كل العلماء على انهم يصنعوا لنا الحضارة. صفة الفضول وهبة الفضول كانت وراء كل الاختراعات والاكتشافات العظيمة. الفضول هو اللي حفز كريستوفر كولومبوس على انه يركب بحر الظلمات. والفضول هو اللي حفز ماجلان على انه يدور حول رأس الراجل الصالح. والفضول هو اللي حفز علماء ومخترعين كبار مثل جيمس وات، اديسون، ماركوني، فاراداي، لافوازييه، الى اخر قبيلة العلماء اللي صنعوا لنا المدنية والحضارة. وفي الواقع حكاية يعني ايه يا بابا ما هياش كلام اطفال. ده باب كبير في الفلسفة اسمه البحث في الماهيات. احنا في العادة بنتبادل اسامي ونتكلم كلامنا كله اسامي، لكن عقل مش ما يكتفيش بالاسم. هو عاوز يعرف المسمى. هو عاوز يعرف الشيء على ما هو عليه. فلما تقول له فلان او الشيء ده اسمه كذا يرجع يقول لك يعني ايه، لان الاسم بالنسبة له لا يعني اكثر من مجرد بطاقة، مجرد رمز. انما هو عاوز يعرف المرموز، يعرف الموضوع ذاته، عاوز يعرف الشيء على ما هو عليه. فبيقول لك يعني ايه. مثلا السجين نمرة 97، بطاقة نحاس متعلقة على السجين الشاويش يقول لصاحبه انده لي 97. انت وانت واقف بتقول يعني ايه 97؟
وهو بالنسبة لك 97 ما فيش أكثر من رقم. فبيقولوا لك هو عبد الصمد عوضين. برضه كلمة عبد الصمد عوضين دي ما تعنيش حاجة بالنسبة لك. برضه هي برضه نوع من البطاقات، برضه بتشيل نمرة نحاس وبتحط بطاقة نحاس تانية مكتوب عليها عبد الصمد عوضين. فأنت بتسكت شوية كده بتقول يعني إيه، مين عبد الصمد عوضين؟ بتقول مين عبد الصمد عوضين، لأن كلمة عبد الصمد عوضين ما ادتكش أي معنى، ده مجرد بطاقة. فبيقولوا لك كده الراجل الطويل العريض أبو شنب مش عارف إيه وشعر أسود وعينيه عسل. برضه المسائل دي مجرد أوصاف. ترجع تقول أنا عاوز أعرف هو مين، فيرجعوا يقولوا لك ده هو اللي ارتكب جريمة القتل الفلانية. برضه دي معناها مجموعة أفعال، مرة قالوا لك الاسم، مرة أوصاف، مرة أفعال. أنت عاوز توصل لقرار القصة، عاوز تقول هو مين، ترجع تسأل كل شوية هو مين. أنت عاوز تعرف الشيء على ما هو عليه، تفضل تسأل تسأل لغاية ما توصل في النهاية إنك عاوز تعرف النفس اللي اسمها عبد الصمد عوضين، حقيقته، حقيقة ذاته. وده مستحيل. إيمانويل كانت الفيلسوف الألماني قال الوصول إلى ماهية أي شيء أو حقيقة ذات أي شيء مستحيل عقلا. يعني العقل ما بيقدرش، كل العقل اللي يقدر يوصل إليه هو مواصفات، أفعال، مقادير، كميات، ويحللها ويطلع قوانين وبس. إنما إنه يعرف الشيء في ذاته، الماهية، الهوية، ما يقدرش. طب إزاي هنعرف؟ نعرف عن طريق الإلهام، عن طريق الاستبصار، عن طريق الحدث، عن طريق العلم اللدني. في 1000 منفذ ومنفذ بيمشي فيه الفضول عشان يوصل لحقيقة الأشياء. حقيقي احنا مش ممكن نعرف قرار النهائي بتاع أي شيء، يعني الذات الكل بقى ده، لكن أثناء السكة وإحنا ماشيين بيتكشف لنا علبة من جوه علبة من جوه علبة، بنعرف معلومات أكتر. وهو مجرد الحضارة في سيرها والمدنية في سيرها هي مجرد الخطوات دي. حقيقي ما وصلناش إلى الدرجة اللي احنا نعرف فيها الكون، لكن أثناء السير تكشفت حاجات كثيرة ووصلنا إلى أشياء كثيرة، وهذه المسيرة هي العلم. فأكن كلمة يعني إيه يا بابا ما هياش كلام عيال ولا كلام أطفال، ده زي ما قلنا باب في الفلسفة اسمه البحث في الماهيات. احنا الليلة دي الحادثة اللي هنقف عندها هي حادثة فضول، حادثة فضول. 2 مهندسين بيشتغلوا في شركة تليفونات أمريكية، فبيبلغوا كتبوا مذكرة إن في تشويش على الاتصالات اللاسلكية. فردت الشركة قال مطلوب البحث في التشويش ده وسببه إيه ومصدره إيه. فابتدى بحث طويل مضني قام به ال2 المهندسين دول، خد منهم سنين من الجهد والعمل، وانتهى بكشف رائع وخطير وصل به ال2 إلى جائزة نوبل سنة 1978. اكتشفوا ايه؟ اكتشفوا ان مصدر التشويش على الاتصالات اللاسلكية كان هو صوت الانفجار الأول، الانفجار الكوني الأول الذي نشأ عنه الكون من 10,000 مليون سنة. دي حكاية تانية، دي حكاية كبيرة قوي، دي خرجت خالص من حتة التليفونات، دي حكاية كبيرة قوي. صوت الانفجار الأول اللي نشأ عنه الكون من 10,000 مليون سنة. الصوت لسه ماشي من 10,000 مليون سنة، الصوت لسه ماشي في الكون زي ما هو. ما فيش حاجة بتموت في الدنيا، ما فيش شيء يفنى ولا شيء يستحدث زي ما خدنا في الطبيعة، فالصوت لسه موجود. ايه حكاية الصوت ده؟ قالوا لك ان نشأة الكون في احدث النظريات انه ابتدى على شكل قبضة من النور، او تسميها قبضة من الطاقة، او تسميها قبضة من المادة المكثفة لدرجة تفوق التصور، او جايز ما تلاقيش اسم تسميها بقى، نقول عليها قبضة السر الاول اللي نشأ عنه كل شيء.
هتحتار انك تسمي القبضة دي كانت ايه، سميها نور او سميها طاقة او سميها مادة مكثفة، لكن احنا ما نلاقيش بالظبط اسم علمي. فانا هقول ان هي قبضة السر الاول اللي نشأت عنه الكون. اللي حصل ان هذه القبضة انفجرت. ابتدى الكون من لحظة انفجار هذه القبضة المكثفة اللي قلنا تحتوي على مادة مركزة تركيز فوق التصور، أو طاقة أو نور أو زي ما تتصور. أدى هذا الانفجار إلى انتشار في الجهات الأربعة، وعبر ملايين السنين فتفيت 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 هذه القبضة اللي هي بقت فتفيت ذرات وتموجات وحزم من الطاقة. عبر ملايين السنين تكثفت إلى ذرات وجزيئات، وبعدين سحب من الدخان، وبعدين ركام من السليم، وبعدين ابتدى يتكثف هذا الدخان إلى ما نرى الآن من كواكب وأقمار وشموس ونجوم ومجرات. لكن كل هذه الأجرام ما زالت في حركة تمدد نتيجة الانفجار الأول. الانفجار عمل كده اهو، وما زالت برضه كل الكون كله عمال يتمدد كده نتيجة هذا الانفجار الأول. الكون كله في حالة تمدد، رغم ان هو بعد مرحلة الدخان تكثف إلى ما نرى الآن من شموس وأقمار ومجرات وإلى آخره. وعلى كوكب من كذا 100,000 مليون كوكب من التراب والطين نشأ تواليف طلع منها أشكال الحياة المعروفة اللي هي نبات وحيوان وإنسان. رغم كل هذا التاريخ القديم فما زال الرجة المستمرة والتمدد المتواصل، كل الكون ما زال بينفجر في الأقطار الأربعة، بيتباعد عن بعض. طيب وبعدين النظرية دي بتقول في الآخر إيه؟ بتقول في الآخر الانفجار، قوة الانفجار هيستهلك نفسه. ما هو دلوقتي احنا قلنا في حلقة فاتت في قوتين حاكمة الكون كله، قوة الجاذبية وقوة التمدد، وقوتين اتنين كبار جدا. فايه القوة الغالبة حاليا؟ الغالبة حاليا هو قوة الانفجار الأول اللي عملت كل أشكال الكون، وما زالت هذه القوة هي الغالبة. فالكون عمال يتمدد ويتسع يتمدد ويتسع. هيجي وقت تستهلك القوة دي ويبتدي تنفرد الجاذبية بالموضوع. فايه اللي يحصل؟ يرجع تاني كل عمارة الكون تتكربس وترجع قبضة، الأرض جميعا قبضته والسماوات مطويات بيمينه، وينتهي العمارة. هم في النظرية بيقولوا ان هو الكون يرجع يبتدي بشكل تاني، يعني عمال قبض وبسط قبض وبسط، انفجار 10,000 مليون سنة من الأشكال الكونية اللي احنا شايفينها، وبعدين العمارة تتكربس كلها تاني وقوة الجاذبية ترجعها قبضة، وبعد كده يحصل انفجار تاني و10,000 مليون سنة تانيين بأشكال لا يعلم الله هتكون شكلها ايه بقى المرحلة الجاية من الأكوان. وبعدين بعد 10,000 مليون سنة يروح متكربسين تاني بالجاذبية وترجع قبضة، وما زال يظل الكون بين قبض وبسط، أكنه قلب عمال ينقبض وينبسط إلى ما لا نهاية من الزمان. ده كلامهم في ماضي الكون ومستقبله، لكن احنا ما نعرفش مستقبله، المستقبل عند ربنا. احنا هنتكلم على الجزء الصغير اللي هذا العالم وزميله قدروا يوصلوا له ويسجلوه، لان هم سجلوا هذا الصوت رسما بتاع الرسوم بيانية بتاعة التسجيلات، ووضعوا اذنهم عليه، وضعوا اذن العالم كله على هذا الصوت اللي بقول عليه صوت الانفجار الكوني الاول الذي نشأ عنه الكون. هي الحقيقة أنا اخترت الحكاية دي للشباب، لأن شيء نموذجي طبعا. هي أهمية الحدث إنكم هتشوفوا نفس الاثنين دول اللي هم أرنو بنزايس وروبرت ويلسون، اللي هم خدوا جايزة نوبل واللي عملوا هذا البحث، وهتشوفوا تاريخهم كله واللي عملوه. وبعدين ده نموذج قدام الشباب، لأن ده يعني آدي الموظف عندنا والموظف عندهم في بلاد العمل والعلم والنشاط.
شوفوا هنا الموظف اللي هو ايه ما بين القهوة والجرايد ويتاوب ويا دوبك يعمل عمل روتيني، وبعدين خلاص كل علاقته بالديوان هي المرتب. او الشباب اللي بنص عمره على القهاوي او في نواصي الشوارع او الى اخره. طب شوفوا بقى نموذج اخر من موظف هناك في بلاد النشاط والعلم والعمل، شوفوا عملوا ايه. وبعدين كمان الحكايه نموذج لثمره الاخلاص، الاخلاص والحماس والتطلع والروح الوساده والجهد والمثابره في النهايه وصلت اصحابها لايه؟ جائزه نوبل، ودور يعني رفيع في ركب المعرفه. ونشوف مع بعض بقى الفيلم، ونشوف حكايه ارنو بنزايس وزميله روبرت ويلسون. احنا قلنا الحكايه ابتدت ادي ارنو بنزايس مهندس، ده زميله روبرت ويلسون. والحكايه ابتدت بمذكره للشركه بان في تشويش على الاتصالات اللاسلكيه. الشركه كلفتهم بعمل بحث لتقصي ومعرفه مصدر هذا التشويش اللاسلكي، وادتهم جميع الامكانيات المتاحه. احنا بنشوف هنا بيسجلوا كل صوت جاي من الفضاء. احنا حكينا قصة الكون وازاي ابتدى بقبضة من النور او الطاقة او المادة المكثفة انفجرت في الاقطار الاربعة. هي دي قبضة النور الاولى. انفجرت هذه القبضة في الاقطار الاربعة وانتشرت ملايين ما لا يحصى من فتافيت الذرات والتموجات منتشرة في كل مكان، وعلى مدى ملايين السنين تتكثف كل هذه الفتافيت إلى ذرات وجزيئات. وبعدين يجي الدخان اللي احنا شايفينه، وسحب السديم، وبعدين يبتدي يتكثف الدخان إلى كل الأشكال المجرية اللي احنا شايفينها دي، أو في المجرة كل ما نرى اليوم من شموس وكواكب وأقمار. ده المرصد اللي بيستعمله أو الاريال المتحرك اللي بيستعمله أرنو بنزايس لالتقاط كل همسة في الفضاء. وهنا بيتسجل كل أنواع التشويش اللي بتحصل. كانوا أسباب التشويش على الاتصالات اللاسلكية كثيرة. أول سبب، شوفوا المجرات وأشكالها الجميلة، أول سبب من أسباب التشويش الشمس نفسها طلع. شوفوا كل دي نشأت من تكاثف الدخان السديمي الأول. بعد ما انفجرت قبضة النور دي وتكثفت كل هنا الاتصالات، وبيوريك التشويش ازاي بيحصل على الاتصالات اللاسلكية. قلنا أول سبب هو الشمس نفسه. الشمس بتطلع أمواج لاسلكية وتطلع أمواج رادار بتشوش على الاتصالات اللاسلكية، والانفجارات الشمسية أحيانا تقطع الاتصالات خالص. لما يكون في انفجارات شديدة في الشمس ممكن تقطع الاتصالات. فده أول اريا البدائي حاولوا يلتقطوا بيه الذبذبات اللاسلكية اللي جاية من الشمس ويسجلوه. ده أول اريا البدائي لالتقاط
الأمواج اللاسلكية اللي جاية عبر الفضاء. تاني سبب البرق. البرق نفسه ممكن يعمل أمواج لاسلكية تقطع الاتصالات وتشوش عليها. ثالث سبب نوع من التشويش بيحصل ويشتد عند الفجر. ده جاي من مركز المجرة، من الغاز السديمي في مركز المجرة على بعد 50,000 سنة ضوئية من الأرض، في عمق وفي من قلب المجرة اللي احنا ساكنين فيه، اللي هي الجالاكسي، سكة التبانة اللي بيقولوا عليه. في قلب المجرة الغاز السديمي اللي في قلب المجرة بيعمل هذا البث اللاسلكي، وبيشتد في الفجر ويعمل اللي انتوا شايفينه. هذه الطريق اللبني او سكة التبانة او المجرة. قاسوا وعرفوا ان مصدر هذا التشويش جاي من قلب المجرة او من الغاز السديمي في قلب المجرة. عملوا الحاجات دي بهذا الاريال البدائي، وبعدين الاريال تطور، طلع الطبق اللاسلكي. ولما طلعت الأقمار الصناعية والحاجات دي بقى لازم بقى يبقى فيه ريالات متطورة وحساسة جدا عشان تتبع كل همسة لاسلكية بتحصل في الفضاء. كل دي أنواع من المستقبلات اللي تطور عنها الشكل الأول البدائي والاريال اللي قلنا عليه. كل دي أنواع من الاريالات. ده الاريال بتاع صاحبنا أرنوبل زايس، وهو اختار نوع يمكن يوجه، يعني يحركه فيوجهه زي ما هو عاوز. ابتدت البحوث في الستينات، ايام ما بعتوا اول تلستار عشان نقل الاذاعات التلفزيونيه عبر الاطلنطي. ويوميها كان 1962 10 يوليو 1962 حدث تاريخي لما شفنا ده التلستار، ده اول تلستار طلع عشان الاذاعات التلفزيونيه تتنقل عبر الاطلنطي. وفي هذا اليوم التاريخي شفنا جون كينيدي واقف يبشر الناس بعصر جديد من الاتصالات اللاسلكية. ده الصاروخ اللي أرسل أول تلستار للفضاء وحطه في المدار بتاعه مظبوط عشان يعكس الأمواج التلفزيونية، فتطلع الإذاعة من أمريكا تتعكس فوق في التلستار وتنزل لأوروبا. وشفنا فعلا في التلفزيون كينيدي سنة 1962 10 يوليو ويبشر الناس ببداية عصر جديد من الاتصالات. شوفوا القمر الصناعي، ده التلستار اهو ماشي. شوفنا الحاجات دي احنا شفناها. ده الاريال بتاع ارنوبل زايس، قلنا ان هو اريال ممكن توجيهه في كل اتجاه. فاياميها انضم له روبرت ويلسون، وابتدوا الاثنين يبحثوا في مصدر هذا التشويش اللاسلكي. ده روبرت ويلسون اللي انضم الى صاحبه ارنوبل زايس، وابتدوا الاثنين يشتغلوا في هذا البحث معتمدين على هذا الاريال المتحرك اللي ممكن توجيهه في كل اتجاه. فأول حاجة قالوا لا يمكن يكون هذا التشويش صادر من الشمس. ليه؟ لأنه موجود في غياب الشمس وموجود في شروقها، يعني التشويش مستمر ليل نهار، فيبقى ملوش علاقة بالشمس، ومستمر في كل الفصول، فيبقى ملوش علاقة بالشمس. ابتدوا عشان يبقى نتائجهم مظبوطة، ابتدوا يخترعوا نوع من المستقبل الحساس بتبريد المستقبلات بغاز الهيليوم السائل. فزي ما شفنا حطوا شوف بيبردوا المستقبلات. كل ما يبردوا المستقبلات تزداد الحساسية. شوف بص كده شوف يبقى حساس ازاي، كل ما تبرد المستقبلات يزداد حساسيتها. فبناء على هذا الكشف عملوا حاجة زي الترمس، مالوها بايه؟ بغاز الهيليوم السائل، وده بارد جدا جدا، وحطوا فيها
في الترمس ده حطوا المستقبلات. بالطريقة دي بقت مستقبلات حساسة جدا جدا وتضاعفت درجة حساسيتها. اخترعوا زي ما انتم شايفين، اخترعوا كل حتة من الجهاز يرسموها ويروحوا بنفسهم في الورش يشرفوا على تصنيعها. هم الاثنين اخترعوا كل حتة حتة من، وده الورش بتاعة الشركة يروحوا هم بنفسهم يشرفوا على تصنيع الحاجات اللي بيرسموها ويصمموها على الورق، يروحوا ينفذوها على ايديهم. عمل مضني ومثابرة وجد واجتهاد عشان يوصلوا إلى نوع من المستقبل الشديد الحساسية جدا ما تفوتوش همسة. احنا قلنا خدوا بقى المستقبلات دي حطوها في ترمس مليان بغاز الهيليوم السائل درجة حرارته كذا تحت الصفر، حاجة شديد البرودة. ابتدوا بقى يوجهوا بعد ما ركبوا هذا المستقبل الحساس، ابتدوا يوجهوا الاريال لكل حتة في السماء. فلقوا حاجة غريبة قوي، لقوا من التشويش ده هو جاي من كل مكان ومالوش وقت. لو كان بالنهار ومش بالليل يبقى نقول الشمس، لو كان جاي في الفجر وبيشتد في الفجر يبقى ده خاص بالتشويش اللي طالع من مركز المجرة. لا، ده طول الوقت ليل نهار وفي جميع الفصول، صيف شتاء وربيع خريف. التشويش ده مستمر ومتصل وعبارة عن موجة ثابتة وكم ومقدار ثابت من البث اللاسلكي. شوفوا التبريد، مبردين المستقبلات إلى أوطى درجة. دلوقتي عمالين يوجهوا الاريال العجيب ده هو في كل اتجاه، فيلاقوا ان التشويش جاي من كل مكان. شوفوا اهي دي الموجة، اهي دي وثابتة ولها كم ثابت. فيبقى ايه حكايته؟ بعدوا الفوهة بتاعة الاريال عن الشمس، وبعدين بعدوها عن المجموعة الشمسية خالص، وبعدين وجهوها خارج المجرة بالكلية، فلقوا نفس الحكاية. اهي نفس الموجة اللي طالعة دي. أينما توجه هذا الاريال يسجل هذا الكم الثابت من التشويش اللاسلكي. شوفوا كم ثابت، موجة ثابتة محددة. قالوا لك طب وبعدين